هنا زيت على النار، هعمل فيه ايه؟ هحط زيت زي البطاطس بالظبط، زيت كتير. هحط فيه البصل المقرمش اللي انا عايزه اطلعه مقرمش بقى زي اللي بجيبه من بره. فمثلا عندي البصله بقطعها جوانح كده، تمام كده شايفينها، زي عشان يسميه الورد زي بيقولوا يعني. وعليه شويه دقيق كده، وابدر فيه البصل بالشكل ده كده عشان دي مقرمش بقى وحلو. دقيق وشويه ملح كده، وشويه ملح. بسم الله الرحمن الرحيم. اعملي بقى الكميه اللي انت عايزاها واقلبها كده في الدقيق. حلو حلو كده، استنى عليه شويه يعني، بخليه في الدقيق كده شويه